السلام عليكم البنات، السلام عليكم الفاميلا، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اش هاد الشيء؟ ما عرفناش. غادي تقولوا لي اشنو هاد الشيء؟ غير الماء، بان لينا غير الماء. غادي نقول لكم فصل الصيف واحد كيبغي شي حاجه بارده ومنعشه، وما تخافوش، جبت لكم واحد العصير يا سلام، لذيذ وزوين بزاف. العصير ديال المحلبات او المقشاده، ياك المقشاده السميه ديالها كتضحك، ديال المحلبات او المقشاده. اللي كيتباع كتلقاو سواء النص ديالو اورانج وسواء النص ديالو ديال السيترون. هذا هو العصير ديالنا بارخص ثمن. كيف كتشوفوا هنايا انا خديت هاد الزلافه، غادي نبدا معكم بالمقادير وانتم غادي تشوفوا. هما هادو المقادير. هنا عندنا 5 اطرو ديال، لا، عندنا 4 اطرو ونص ديال الماء. هاد العصير كيخرج 5 اطرو ديال العصير، غير اللي ما بغاش يتبرد وخلاص. مهم هنايا انا عملت 2 اطرو ديال الماء. كيف قلت لكم عندنا 4 اطرو ونص. النص اللي كيبقى الاخر باش نكملوا به 5 اطرو كنديروه حليب، نص اطرو ديال الحليب. هي هادي. عندنا الروح ديال الحامض، ها هي. وعندنا الملون الاصفر، وعندنا معلقه كبيره ديال السنيده الحامضه او ما يسمى بالليم. كيف قلت لكم معلقه كبيره ديال الليم، هو هذا الليم او السنيده الحامضه. غتمشيو عند هذاك اللي كيبيع هذوك المواد ديال الحلوى، غادي يقولوا ليه عطينا الليم ولا السنيده الحامضه. وبطبيعه الحال السكر حبيبات اللي كنستعملوا معاه هاد 5 يطرو، كنستعملوا معاه رابعه حتى نص كيلو على حساب الحلاوه. مهم غديروا رابعه، وإلا ما كفاكمش، الا ما جاكمش حلو يمكن لكم تزيدوا. هذا هما المكونات وهذا هو العصير ديالنا. ونبداو دابا على بركه الله. عصير ولا اروع، يعني منعش بزاف وزوين. وفي طبيعه الحال حنا كناخذوه من عند المحلبه، راه الكاس كيدير يمكن 3 ديال الدراهم. يعني علاش اللي ما يصايبوش الواحد في الدار ويتبرع به هو ووليداته والعائله ديالو. انا جبت لكم السر من اسرار ديال المحلبه. ودابا نبداو على بركه الله. كيف قلت لكم بسم الله. انا كيف قلت لكم دايره 2 اطرو ديال الماء، حيت ما عنديش شي حاجه كبيره. وغادي ندير 2 اطرو عاود هنايا. مهم وغادي يبقى ليا النص. انا هاد العصير غادي نقسمه، وانتم يمكن لكم راه ديروه في نفس القرعه. الا كانت شي قرعه ديال 5 اطرو يمكن لكم ديروه فيها. غادي يجي هو هذاك. غادي دابا نزيد نص اطرو. هنايا انا زدت هذاك نص اطرو. دابا غادي نوضع داك النصف اطرو ديال الحليب. راه كلشي هاد المكونات راهم باردين. هنا ضفت النصف وهنا غادي نضيف النصف الاخر. ها نتوما كيف كتشوفوا، يعني غادي نقسمهم ومن بعد غادي نميلونجي هادو بجوج مع بعضياتهم باش يعطيونا نفس المذاق. هنايا كيف قلت لكم راه معلقه كبيره، غادي ندير هنايا نص معلقه. المهم معلقه كبيره وصافي، غير باش ما تلفوش. انا قسمته على جوج، ما عنديش شي حاجه كبيره اللي غادي نوضع فيها. المهم نتوما راكم غادي ديروا القياس ديالكم. ندور شويه الكاميرا هنايا باش تشوفوهم بزوج. اما بالنسبه لهذا كنعبروا بهاد الغلاقه باش كنعبروا. كنديروا 2 غلاقات، كنديروا وحده نديروها هنا. المهم هي كنديروا 2 غلاقات وصافي. انا غادي ندير وحده هنايا. وهذا بحال هكا ساهل وزوين وغزال، تبردوا به تبرعوا به. دابا غادي نعبر سكر سنيده وسكر حبيبات ونرجع معكم. هو هذا السكر. غادي ندير زلافه هنايا. كيف قلت لكم السكر على حساب الحلاوه. مهم هي كتجي فيها رابعه حتى نص كيلو على حساب الحلاوه. وغادي ندير زلافه هنا. وما تخافوش من هذا السكر، انه مع هذاك الليم دغيا كيدوب، دغيا ما كتبقاش
هذاك الليم بحال كيذوبها. بلا راه الحامض هو الليم، دغيا كيذوب داك السكر. وبطبيعه الحال كاينه واحد الاضافه الا بغيتو ديروها ماشي مشكل، سواء غادي يمكن ديروا مع هذا دانون ديال الفاني، يمكن لكم توضعوه حتى الاخر حتى تكملوا هذا الشيء. يمكن لكم توضعوا دانون ديال الفاني، او يمكن لكم تعملوا بنان، تعملوا البنان معاه حتى هو كيجي زوين على حساب. المهم هذا الشيء كيبقى اختياري، كيبقى لكم الاختيار نتوما. ولكن انايا راه بعض المرات كندير فيه دانون، ندير فيه البنان، ولكن هو انا كنفضلو بهذا الشكل هذا، كيجي زوين وكيجي خطير. واللي لاقوا عندكم شي واحد ما عمره ما يقول راه هذا غير الماء، ضروري غادي يقول لك هذا عصير، يعني شي حاجه. راني جبت لكم زعما شي حاجه اللي في المستوى ورخيصه ما غالياش. واحد ضروري يجرب هذا الشيء، وسيرتو دابا في الصيف بنادم دغيا كيبغي يشرب يعطاش. وقيلا كثرت الهضره يمكن قولوا لي والله الا بصح. المهم ها هو هذا الشيء، انا غادي نحركو مزيان حتى يذوب، ومن بعد غادي نذوق نشوف هذا مع هذا كيفاش جا، ونساويهم مع بعضياتهم ونزيد عليهم الكولورون، هذاك الملون ديال كيتكال زعما، ونرجع معاكم. كيف كتشوفوا نقرب لكم كاميرا هنايا، ها هو انا درت هذاك الملون الاصفر بصح كثرت. دابا غادي نقادو مع هذا، غادي نخلطهم مع بعضياتهم. ها اللي تصلاح هي هذه، غادي نخلطهم مع بعضياتهم وغادي نقاد اللون، يعني نقاد اللون على حساب بحال الشكل ديال الحامض او السيترون ليموناد. غادي نقاد اللون وغادي نرجع معاكم بعد ما تشوفوا الشكل النهائي ديال هذا العصير المنعش والرائع. وسيرتو ملي كيكون بارد وداك المذاق ديال الحامض ديال السيترون كيكون فيه ولا اروع. المهم هنا غادي نخلط هذا الشيء بالعباره هانتوما، وهذا الشكل النهائي ديال العصير. هذا العصير ديالنا كيف قلت لكم، كنتمنى يعجبكم العصير. ها انتوما شوفوا، ما تقولوش كاع راه ما ولا، غادي تقولوا راه عصير ديال السيترون كيجي رائع. والله انا كنعجز على الكلام عليه لانه فعلا رائع. كنتمنى تجربوه وكنتمنى ديروا لي لايك. انا مازال حاطه هنايا الزلايف ديالي مازال حاطاهم، غادي نشوف فين غادي ندير هاد العصير هذا، وراه روعه ومنعش. وكنتمنى تجربوه كيف قلت لكم، ورخيص ما غاليش، يعني الواحد غادي يديرو ما غادي يكلف ليه حتى شي حاجه، وغادي يتبرع به ويتبرد به في هذا الصيف. المهم السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه. وكنتمنى ديروا لي اللايك وتشجعوني وتدعموني بالتعاليق ديالكم الزوينه، والسلام عليكم.